السلام عليكم البنات، كي راكم حبيباتي؟ كي راكم خواتاتي؟ كي راكم على الصحه؟ ان شاء الله فوتوا نهار مبارك. اليوم جبت لكم وصفه تاع الضيقه، الضيق التنفس، يعني اللي عندها اللازم والضيقه، واللي عندها الكحه الحاده، واللي عندها اللوستين. وهذه سيختو للعازم. صاي حبيباتي، ها هي بيضه تاع عرب. دائما نتكلم على البيض تاع عرب، بيضه تاع عرب وحسن الحر، حسن الحر تاع السدره ولا تاع المهم تاع السدره. انا نبغي تاع السدره ولا تاع الزعتر البري. الزعتر تاع الزعتر البري شويه قليل، مي السدره موجود. اوكي البنات، غادي ندير لكم هذه الوصفه، ديروها هي. سمحوا لي، غادي ندو غير الصفار. سامحوني الغالب، ها هو نديروها هنايا ونزيدو عليها كيما تبغوا. ديري زوج، ديري ثلاثة، انا ندير غير زوج. نخلصوا من هادو ونخلطوها. الوغ شا درنا؟ حبه تاع بيض قلعنا منها البلون ديف هذاك البياض البيض، وزدنا لها زوج مغارف تاع حسن الحر السدره. صاي البنات، تخلطيها غايه مع الحسن الحر. شوفوا كي تولي، خلطيها غايه. بيض تاع عرب، صفار بيضه تاع عرب، هذه قلت لكم مليحه للازم. الوغ وين تا غادي تاكلوها هذه؟ مع مور الفجر. مور الفجر اللي تاكليها على الخوا، مور الفجر تاكليها. تكمليها، لازمك هذه كاع تشربيها، هذه تاكليها بالمغرفه ولا هاي جاريه. تبغي تزيدي لها حسن زيدي لها. هذه بوندون 40 جور، 40 يوم، وانتي تاكلي فيها على الفضاء، يعني مور الفجر. مور الفجر تاكليها وترقدي ولا تخدمي شغالك. مور الفجر هذيك هي تلك زوج سوايع ولا 3 سوايع باه تجبر لك صدرك. قلت لكم تاع الضيقه تاع الصدر، واللي عنده الكحه، اللي عنده اللوستين، واللي عنده ديك الكحه الحاده، هذه غير جربوها 40 يوم بصح في السيمانه الاولى تشوفوا النتيجه. واللي عندها اللازم هذه تنحي لها اللازم. وغادي نعطيكم ثاني طريقه واحده اخرى، ماشي طريقه، وصفه واحده اخرى بالبيض تاع البط. البط بالك تعرفوه، ينباع البيض تاعه ينباع عند الجزار تاع البط. تاع البط شاديرو تاني صفار تاع البط، كيما نقولوا حنا نتخيلوا هذه تاع البط، تقلعوا لها غير الصفار تاعها وتخلطوها تاني مع الحسن الحر تاع السدره ولا تاع الزعتر البري. صحيح حبيباتي، تخلطوها كيما هكا تاني غايه وتاكلوها مور الفجر. ناكد لكم مور الفجر. اللي بغات كي تنوض الفجر تصلي صلاتها وتقول بسم الله هو الشافي، طبعا تاكليها وترقدي، ولا ياكلها ويرقد، ولا كاين اللي يروح يخدم. هذيك هي مهمه، تاكلوا موراها والو على ساعتين ولا 3 سوايع ماذا بكم. تاع البط ثاني افيكاس ما شاء الله. انا درتكم تاع العرب، هذا تاع العرب، هذا يجبر لك صدرك، ما تعاوديش كاع تقولي فيا لازم ولا. صحيح حبيباتي، هذه هي. ما نكثرش عليكم، شويه فيديو قصير، بغيت نوريكم هذه الوصفه مجربه. جربوها وديروها وتشوفوا النتيجه باذن الله، وربي يشافيكم حبيباتي.